أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات इसमें तो को भी पूर्ण पढ़ना है, कौफ को भी पूर्ण पढ़ना है। यतरब्बसना बा पर कलकला हो रहा है। यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. صدق الله